راح ندير معكم قهوة للعشيه سهلة غير بالزيت. عندنا زوج حبات بيض، ملعقة صغيرة فانيلا، نصف كاس سكر، نخلطوهم مليح مع بعض حتى تحسوا هذاك السكر ذاب معنا. ضفت عليهم نص كاس زيت، ضفتها بالتدريج. ضفت ملعقة لحظة، ملعقة مايزينا، ملعقة كبيرة، وملعقه مربى. تقدروا تستعملوا عسل. وجمعت بالفرينه ودرت كيس خميره. العجينة لازم تجيكم طرية. هنا راح نشكلها بدون طابع. ندير الحبة على شكل كره. هنا ما تنسوش تخلوها في الكيس باش تقعد العجينة تاعكم رطبه. شكلوها على جل شكل كره، ومن بعد ديروها بشكل مستطيل هكا، ومن بعد شكلوا الاطراف تاعكم بهذه الطريقة. نضغط عليها شوية باش تدي الحجم الشكل كيما خاوتها. هنا عندي شوية حليب ونسكافيه، خلطتهم مع بعض وراح نطحن حبات تاوعي. هنا جبت شوكه ودرت هذا الشكل، وكنت مسخنه déjà الفرن 160 درجه. هنا التزيين انا درت كاوكاو effilé، وهي واجدة معنا. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه اليوم. خياتي ديرونا like وطلعوا لنا نسبه المشاهدة. كي ديروا لي like الفيديو يطلع الناس واحد اخرين. نقول لكم يعطيكم الصحة والسلام.